بالنسبة لي أنا كلاعب في النادي الأهلي جزء كبير اتعودت عليه لأن أنا متعود على بطولة كأس العالم الحمد لله من 2012 أول بطولة ليا. فكان بالنسبة لي إن أواجه الفرق الكبيرة دي كانت بالنسبة لي حاجة طبيعية بتستعد لها بقوة لأن أنت بتشيل اسم مصر واسم النادي الأهلي. فبالنسبة لك أنت بتحاول تحقق حاجة لنفسك وحاجة للنادي بتاعك. فطبعا فرق عالمية موجودة في البطولة وانت بتشيل اسم مصر بس مش اسم النادي الاهلي. مدى فخري بالنادي بتاعي قبل من ان انا امثل القارة. فخري بالنادي كبير لان انا بالنسبة لي من 2012 و5 افريقيا. فبالنسبة لي انا فخور بالنادي اللي انا بلعب فيه قبل ما فخور ابقى بان انا بمثل افريقيا كلها. انت بتمثل قارة زي ما بتقول، بس انا فخور بالنادي بتاعي ان انا على طول موجود في دايره ان بروح كاس العالم للانديه، بنافس انديه قويه، بنافس انديه ليها اسمها وبتكسبها وبتاخد مراكز فيها. فانا بالنسبه لي كل ده بحققه وبتغلب عليه عشان اسم النادي الاهلي. انت كل مرحله او كل كاس عالم بيجي كنت حاضر يعني فترات كبيره في كاس العالم. الكلام بيبقى ان انت عايز تحقق حاجه، ان انت تبقى بتثبت للناس ان الكره الافريقيه او الكره العربيه موجوده بقوه، وبتثبت للناس ان انت عندك منتاليتي وعندك روح في الملعب وعندك فكر في الملعب بتنفذه. فانت طبعا بتتمنى ان انت تحقق مركز من المراكز الاولى. ده اهم حاجه، بس في الاولويات ان انت بتعدي اول مباراه، هو ده اللي بتخليك انك بتاخد مركز. اول مباراه دي بتخليك في كاس العالم يا بتاخد مركز يا بتطلع بره خالص. فانت بتبقى التركيز كله انك اول مباراه تكسبها ان شاء الله. طبعا انا من ناشئين الاهلي. بالنسبه لي انا فشهادتي مجروحه في النادي الاهلي، لان انا بالنسبه لي انا من وانا عندي 10 سنين بلعب في الاهلي، من 2002 مثلا. فانا بالنسبه لي انا شهادتي مجروحه. انت بتسال واحد شهادته مجروحه، اكيد انا بالنسبه لي شفت الخير كله في النادي الاهلي. شفت حاجات عمري ما شفتها، وشفت حاجات كنت نفسي احققها حققتها. فبالنسبه لي فخور بالجزء ده، ان انا جزء صغير موجود في منظومه كبيره. يعني زي ما بتقول في تطور كبير في الدوري السعودي، زي ما في امكانيات قويه جدا في النادي الاهلي. زي ما انت شايف انت كسبت الهلال السعودي قبل كده، رقم كبير في كوره يعني. فملهاش علاقه كره القدم، ملهاش علاقه في تطور ما فيش تطور. المهم يبقى المنتاليتي او التفكير بتاع اللعيب ساعتها او في المباراه يكون مركز 100% ويحقق اللي عليه.